حميده. امان امان. ايوا الشاب حميده. يا ليل يا ليل. ربح وليكم. ما داروا لنا والو، ما حيديروا لنا والو، اللي نفوطيو عليهم يطلعوا لرواحتهم، تما يديروا الفايدة هذيك ليهم ماشي لينا، حنا كي نفوطيو كي ما نفوطيوش. يا خو انا ما نفوطيش يا خو، ما شفت والو انايا، نفوطي باش يطلع هو يا خو يدي 30 مليون للشهر، انا قاعد في الحومه يا خو ما نفوطيش انايا. نديك عمري نديك. يا خويا انا ما نفوتيش يا، انا انسان ما نفوتيش و jamais فوتيت وما نستعرف حتى parti يا، parce que كاع سراقين وكاع عندهم وعود كاذبة، خلاو الشباب ترامى لهنايا هكذا، ما كاين ني خدمة ني والو. المترشحين كاع كيف كيف، كاع يجوا يحكوا يحكوا يحكوا، من بعد كي يولوا يحكموا les postes تاعهم ما يديروا والو. بل كيما حنا la jeunesse تاع دركا انا نشوفو فيهم من قبل يهضروا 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 يهضروا، من بعد في الاخير ما كاين والو. ها صراحة لا لا، لاني نفضل اني نهار اللي ننتخب على انسان ونلقاه ويخدم لي الخدمة هذيك اللي راني حباته يديرها، donc علاه نصوت على حاجة على بالي بلي في الاخير مش راح تكون.